السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه كلشي بخير؟ ها حنا راجعين من جديد. قناه أدرى دروس وتمارين ترحب بكم جميعا بالنسبه للتلاميذ ديال الثالثه السنه الثالثه اعدادي، سواء للمتمدرسين سواء الاحرار. قناه أدرى دروس وتمارين ترحب بكم. ولكن كاينين بعض الناس ولا بعض التلاميذ، يعني بعض الناس اللي دايرين احرار ولا بعض التلاميذ يعني ما كيفهموش الفرنسيه. واش هما في شي عالم اخر؟ ها باقي لا عندي شي فكره في راسي. بلاتي بخروا ليهم باش يحيدوا داكشي. تسناوني دابا غادي نجيبو، تسناو. السلام عليكم. دابا ها حنا جبنا البخور. دابا نديرو شي بركه. نديرو دابا شي بركه ديال باش يفهموا، باش نديرو لهم واحد شويه ديال البركه باش يفهموا. بسم الله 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 بسم الله. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله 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 بسم الله. كيبان لكم البخور؟ هادشي دابا بسم الله بسم الله. دابا هادشي يعني ما خدامش ياك. دابا اذا نبخروا ليهم اسيدي. واقيلا السبوره اللي ما خلاتهمش يفهموا، نبخروا ليها. بسم الله بسم الله بسم الله قل هو الله احد. بسم الله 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 بسم الله. يفهموا مساكن، يفهموا يا ربي السلامة. واقيلا واقيلا غادي تفهموا دابا 100% غادي تفهموا دابا. يلا دابا واقيلا نمشيو للدرس. دابا سالينا. واش سالينا؟ راكم كضحكوا. خليونا على الثقه صاحبي، جينا نديرو لكم الدرس وكضحكوا. اش هو هاد ويلي خليونا صاحبي نديرو الدرس. عرفت اش غادي دير؟ صافي نديرو هاد الدرس سيدي. اوغوفوار على هاد الضحك، بارك من الضحك. خليونا دابا نديرو هاد الدرس ياك مزيان. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا خليونا دابا نبداو الدرس، يعني شوية الضحك شوية هكا مزيان سيدي. بغينا نفوجئوكم شوية، يعني نخليوكم يعني مرخين باش تفهموا الدرس. إذا الدرس ديالنا ديال اليوم هو لا ليتر أدمينستراتيف. هو الدرس اللي كيقول الكلام صعيب، يعني إنه ماشي صعيب، يعني ما خصناش نعتبروها أنه صعيب، لا. يعني هو درس سهل ولكن التلاميذ كيعقدوه. وكاين بعض الاساتذه احتراما لهم يعني كيعقدوا الدرس، يعني كيبقى يعني وفي القسم ممنوع يشرح لك بالعربيه. وانا جيت يعني باش نشرح لكم باللغه العربيه، يعني باش نبسط لكم، باش الا كان سيدي بالنسبه للمتمدرس ولا الاحرار اللي كان مثلا الامتحان اللي كان مثلا غادي يجي تكست او غادي يجي اون ليتر ادمينستراتيف الى اخره. دابا جينا اذا لا ليتر ادمينستراتيف. اولا ما هي لا ليتر ادمينستراتيف بالعربيه؟ يعني انها هي رساله اداريه. نعم، انها رساله اداريه. اشنو هي رساله اداريه بالعربيه؟ هي كتابه وظيفيه. يعني لا ليتر ادمينستراتيف يعني رساله اداريه،
الثاني يكري فونكسيونيل يعني كتابه وظيفيه، يعني كتابه وظيفيه ما عليناش باش نشرحوها عاوتاني بالعربيه، يعني خصكم تعرفوها. دون ايتان كونتاب دان اورغان ادمينستراتيف. بيان، اش قال لك اودي في هذا التعريف؟ قال لك انها كتابه وظيفيه، يعني مزيان، وواحد فيهم يعني حيتاش في الرساله كيكون المرسل، غادي نشوفوا المرسل والمستسلم. المستلم ل هاد يعني الرساله. قال لك اودي ان المستلم يعني المستلم لهذه الرساله عفوا، يعني خصو يكون يعني المهم واحد فيهم خصو يكون اداري، يعني سواء مرسل او سواء مستلم حول اداره. المهم يكون واحد الطرف فيهم يكون هيئه اداريه، يعني يكون مثلا خدام في الاداره، مثلا بحال مثلا يعني لو ديريكتور يعني المدير، مثلا يعني مثلا الحديث العام، ممكن يكون ناظر، ممكن يكون استاذ، ممكن يكون بزاف ديال الحوايج مزيان حول الاداره. هذه هي التعريف ديال اذا التعريف ببساطه يعني اننا نقولوا هي واحد الرساله، كتعرفوا الرساله ياك؟ كتعرفوا دابا الرساله هي واحد الرساله ياك؟ هي متعلقه بالاداره، اذا يا اما خرجت من الاداره ولا غادي تدخل الاداره، يعني خرجت يعني صيفطها مثلا للمدير لشي جمعيه ولا شي حاجه، ولا صيفطها مثلا واحد التلميذ كان قبل قرا في هذيك المؤسسه، صيفطها لواحد الموضوع وكيكون عندها واحد الموضوع. اذا غادي نشوفوا مازال، اذا غير بغينا نعرفوا هذه الرساله اداريه. الرساله اداريه بسيطه جدا، يعني كتعلق بالاداره، هذه الرساله كتعلق بالاداره صافي مزيان. دابا هذا لا ديفينيسيون ديال لا ليتر ادمينستراتيف. دابا فين غادي نمشيو لي زيليمون دو سيت ليتر. يعني لي زيليمون يعني ممكن نقولوا المميزات ديال لي زيليمون، يعني نقولوا عناصر، هي عناصر ياك؟ عناصر الرساله الاداريه. هاد العناصر ديال الرساله الاداريه ممكن نقولوا المميزات ديالها او الخصائص ديال هذه الرساله الاداريه. نعم، اللي كيميز هذه الرساله يعني نقولها. المهم لي زيليمون نشوف بعدا العناصر. اذا لا ليتر ادمينستراتيف كومبوزي دو، يعني تتكون الرساله الاداريه من ماذا؟ ليكسبيديتور. هذا ليكسبيديتور هو اكسبيديتور ولا كنقولوا لو ديستيناتور، اكسبيديتور او بيان لو ديستيناتور، يعني هذا بالعربيه هو المرسل الذي ارسل الرساله، اكسبيديتور. وهو كيكون يعني بحال هكا نسموها في نفس الوقت، يعني ليكسبيديتور كيكون هنا النوم ديالو، النوم ديال ليكسبيديتور، النوم ديالو هنا كيكون هنا ياك؟ المرسل. ثم لو ديستيناتير هو المستلم لهذه الرساله او المتلقي اللي كنقولوا، هو كيكون هنا النوم ديالو، ممكن يكون ديريكتور الى اخره. ديستيناتير ثم هنا لو كور دو لا ليتر، يعني النص الموضوع، يعني النص ديالو كيكون هنا. هذا كيكون هنا النص ديال الرساله، يعني كتبدا تفصل في الرساله، يعني لو كور يعني هو النص ديال الرساله، لو كور دو ليتر. مزيان سيدي، لو كور دو ليتر اذا هو نص الرساله. باش نشرح لكم نبسطوا عليكم. ثم كيكون لادريس اي نيميرو دو تليفون دو ليكسبيديتور، يعني تليفون دو ليكسبيديتور، تليفون نعتبروها، يعني نعتبروا هذا تليفون
téléphone de l'expéditeur. Mais téléphone l'adresse et numéro de l'expéditeur يعني عنوان ورقم هاتف المرسل. عنوان ورقم هاتف المرسل. كيكون هنا كيكون تحت النوم اي برينوم دو ليكسبيديتور كيكون تحت ديالو يعني كيكون لادريس سون ادريس يعني عنوان هو سون ادريس ثم جي اس ام اللي كتكون يعني في النصوص ديال او في الرسائل اللي كتكون مثلا في الكتاب. جي اس ام كتكون هنا 06 الى اخره ولا 07 الى اخره. مزيان هنا كنمشيو على هذا الترتيب. واخا حنا ما كنمشيوش على الترتيب ديال كيفاش غادي نحطوهم ولكن غنوصلوهم. اذا هذا راه شفناه دابا. ثم كاين لوبجي دو لا ليتر. هذا راه مهم جدا. هذا راه مهم. لوبجي دو لا ليتر يعني كيكون هنا هو غادي نكتبو بالروج يعني هنا كيكون هنا تحت هنا لتحت وكيكون هنا لوبجي كتكتبوها هكا. لوبجي كدير هكا وكتسطر عليه. كدير مثلا دوموند شي حاجه ولا شي الا كان دوموند المهم كدير واحد الموضوع. داك الموضوع اش بغيتي مثلا دوموند سيرتيفيكا ممكن دير ليا دوموند ان امبلوا الى اخره. هنا هكا كيكون مزيان. هذا مهم جدا. هذا الموضوع ديال الرساله. هاد النص كيتحدث عن هذا الموضوع باش نفهمو. إذا هو موضوع الرسالة. موضوع الرسالة. نعم. ثم لي فورمول دو بوليتيس. إن شاء الله غادي ندير لكم الدرس ديال l'expression de quoi. l'expression de politis. l'expression de politis يعني اش نقول لكم. l'expression de politis ممكن خصنا اللي باش يعني خصنا باش يعني نديروه قبل هذا الاختلاف ولكن يعني ما جاش في المقرر. مزيان. اذا الفورمول دو بوليتيس هما يعني التعابير ديال الاحترام. التعابير ديال الاحترام فين كيكونوا. الا كتبتي نص الا ساليتي كيكونوا هنا لي فورمول. الا ساليتي في الاخير الجمله الاخيره كلشي كيكون الفورمول دو بوليتيس. فورمول دو بوليتيس يعني ماذا؟ لي فورمول دو بوليتيس. ثم في الأخير يعني تعابير الاحترام. تعابير الاحترام. ثم يعني فورمول دو بوليتيس يعني تعابير الاحترام. ثم سيناتور دو ليكسبيديتور. سيناتور دو ليكسبيديتور يعني سيناتور عرفتو التوقيع. توقيع ما هو الاكسبيديتور عرفناه هو المرسل. نعم. فين كيكون في الرسالة؟ كيكون سيدي هنا في الأخير سيناتور de l'expéditeur. نسينا واحد الحاجه كتكون هنا. اشنا هي؟ لا دات اي lieu نقولوا مثلا lieu et date de l'écriture de la lettre. Du lettre مثلا du DE 2 plus L يعني لا ولا شي حاجه اللي كيكون du lettre. نعم du lettre يعني مكان وتاريخ كتابة الرسالة. مكان وتاريخ كتابة هذه الرسالة. الرسالة يعني الرسالة الإدارية فين كيكون هنا كيكون هنا أولا كيكون اليو. متنساوش عندكم تخوفوا كدير الإكسبرسيون هكا كدير غابة لو 20 نوفمبر 2018 إلى آخره من 20.
يكون فوق يكون ميول إلى الغرب، ثم شوية هاد الجزء اللي غادي يتسلى يكون نوع ديال السيليكار الموسي، ثم الماء الموسي، ثم الهاتف ديال الموسي، ماشي مهم كاع نديرو الهاتف ثم السيليكار. مثلا un directeur de collège مثلا محمد البقالي إلى آخره إلى المهم هذا غير مثال. ثم كتكون واحد الأوبجي مثلا دوموندي شي حاجة مثلا طالب شي حاجة ولا مثلا درتي مثلا واحد البروغرام ولا درتي مثلا شهادة إلى آخره مزيان. ثم هنا كيكون واحد النص على هذا إذا مثلا الشهادة لا نزيد غادي نشوفو في المجال المسلم المجال لا أخي كيكون بحال التعريف ديال الاحترام يعني إلى آخره كاين واحد الحفظ باش نجيبها لكم تجربة. ثم السيناتور ها سيناتور ماشية الصوت مثلا سيناتور شي حاجة مثلا شي حاجة مثلا حنا بغيناكم يعني هذا القناة غادي تزيد الحجم ديالكم، اللي عنده مشكل يكتبوا في التعليق، واخا نديرو عطينا الفيديو اي درس عندكم فيه مشكل كتبوا لنا في التعليق، قول لنا راه الدرس ما فهمناش ولا علينا ولا الى اخره. اذا هو تنساو والله والاشتراك وبارطاجيوه مع الاصحاب ديالك. راه اذا نحكيو على ماذا على يعني الفلوس ومصلحة العامة على المصلحة الشخصية ديالك. بارطاجيوه ديال الاخوان ديالك الحوار بحال فحتى داكشي كيساعد فاش كيساعد في النجاح وكيساعد في النجاح. إذا كنتو دعائكم هنا كذلك يعني بكثرة دعائكم عندنا نخاف الخنزير. إذا باش جدا. وقبل يعني كنحب واحد التنبيه هو ابراهيم المواعيد المستقبلية الفضائي كيفاش يساهم عن النظام معنا في الدولة. هذا المشروع الثاني باللغة العربية غير تفتح الأسئلة لكم هو PDF للمشروع يعني الشرح بالعربية ويلا حياكم الله تحية خالصة لجميع المسلمين أو اللي يشوفوا هذا الفيديو. تحية لكم، لا تنسوا الاشتراك والإعجاب والفضل مع الإخوان ديالكم. شكرا جزيلا إلى